اليوم نحن بمهرجان ال MOTB، هذا بصير مرة واحدة كل سنة. راح نجرب تجارب اكل يا يما. هلا بدنا نجرب الاكل الكوري. اوف. Hi, sorry. يا عيني عليك. Finish؟ Yes, finish. في مكان عاملينه مخصص في هالمهرجان اسمه طلبات دينار، بتجيبوا الاكلات اللي حابين تاكلوها بتاكلوها هون. بلش اول شيء بالاكل الكوري. انا اول مرة باكل صراحة البيض بهاي الدرجة من الاستواء، شيء رائع. انا كثير خايف اجرب هذا البيض، بس لازم اقوي قلبي. لا لا، ما حاله شيء طيب. ما شاء الله الزحمة كثير كثير كبيرة بهالمهرجان عن جد، لانه الفعاليات حلوة والاجواء جدا بتجنن. هي شو هاي؟ الصراحة ما حبيتها. هلا بندخل في البيتزا. عجينة البيتزا جدا جدا نجحانة معهم. لازم نروح نجيب قطعة ثانية من البيتزا، أنا كثير كثير حبيتها. الحمد لله رب العالمين، كانت تجربة من التجارب الجميلة جدا. في مناطق للأكل، في مناطق للتسوق، الألبسة، المكياج، العطور. حاولوا تجوا عليه بأقرب فرصة لأنه هو بينتهى ب 12 January. هذا كان فيديو اليوم، إن شاء الله يكون عجبكم، وكالعادة يا سادة الصلاة على الحبيب تجلب السعادة.